كيما ما بلاتي انا نعاود. صبر صبر، بقاو معايا بنات دقيقه. لازم ديالي انا ماشي بيضة، ما كنتش بيضة الاصل، يعني بيضة بيض ديال normal، ولكن اذا كاين شوية العناية، كاين العناية، فهمتي؟ كاين العناية. اذا ملي كتكوني معتانيه في راسك، مهليه في راسك، فهمتي؟ كاين فرق. زوينة بزاف على خدك حبيبه ديالي. وغادي نعطيكم البنات، مثلا انتيا بيضة وبغيتي، دابا كاين بنات بيضات ولكن اللون كيبان لكم موسخ، غنعطيكم ان شاء الله des crèmes غترجعوا كتشعلوا. غير صبروا، انا دابا براسي موقفه. البنات اللي سولوني على الشيلان هادو شحال دايرين لهم بنتي؟ قالت لي وريهم هاد اللون، شوفوا اللوان ديالهم. عرفتي البنات الوانهم خطيرة خطيرة. البنات راه ما كيبقاوش، باش تكونوا فاهمين، هادو كيجيو والله عمرني ما صورتهم، كيجيو ما كيبقاوش. كاين فيهم ال mauve، ال gris، اللي كتجي كتاخذ منهم تقريبا اللوان كاملين حيت الوانهم خطيرين. ال gris، ال rose، rose bébé، الابيض، العريسات، البيج، الابيض، فيهم كاع اللوينات. شحال بنتي كتبيعهم في المحل؟ 300. ها ما شفتهم، ولكن البنات راه كبار راه ما صغارش. شوفوا لي هاد اللون، ناري انا عندي واحد السروال في هاد اللون، فكريني ناخذ واحد من هذا، خطيرين. كاين فيهم هاد اللون حتى هو واعر اللون، فيهم درجات بزاف. البيج بعدا، شوفوا البيج فيه هاد الدرجة وفيه هاد الدرجة، هادي راه ماشي هي هادي، وفيه هاد الدرجة وفيه هاد الدرجة الغامقه. شفتوا؟ 300 البنات كاينين في المحل. المهم سمحي لي رونتهم ليك، سمحي لي. وكاينين البنات واحد الشال زوينين عندي نيت وحده، عرفتي البارح كنت لابساه وقفتني عليه، ها هو هادو وقفتني عليه السيدة كديرها البارح وقفتني عليه. هذا خطير، عرفتي غير اللوين ديالو. شوفوا شوفوا ديري، شوفوا شوفوا الابيض ديالو واعرين واعرين. كرونه زوين. عرفتي هادو كيتصبنوا البنات كيوليو هكا فن فن فن. ناري شوفوا هاد اللون، شوفوا هاد اللون، شوفوا هاد اللون. هذاك في درجات، هذا في درجات داك الموس، هادو راه درجات، الوان كلهم واعرين. المسكه اللي كتشوف وحده عمره ولا عروسه خطيرة البنات. شوفوا شوفوا يا سلام. ديالي انا راه قديم، غدا نجي لابسه لكم هنا المحل ديالي قديم، حيت هما كيكونوا هكا une fois كيتصبنوا، حيت déjà تشوفوا ما شاء الله. شوفوا شوف راه ماشي سميت الثوب هذا، راه شوفوا ما شاء الله فني فني فني. المهم كيجيو زوينين. OK المهم فيهم راه كاينين بزاف، كاين فيه ال marron، فيه بزاف ديال الالوان. فالطموم قهرني الشيب. عرفتي شنو هو الشيب؟ مشكلته البنات، مشكل الشيب انكم ملي كتنوض لك زغبه او جوج كتقطعيها، هذه نقطة، نقطة وحده خليها ياك. ثانيا كاينين الناس اللي كتكثر الصباغ. البنات واش فراسكم انا عليا عام ونص، اش من عام ونص، عليا عامين ما صبغتش شعري، ما بقيتش كنصبغ شعري، صبغت الشعر بعدت منها. اشنو كنقول لكم انا كندير؟ الوصفة الطبيعية، الحنة، السدر، الوصفات déjà حاطاها لكم في la page انستغرام وفي تيك توك. هذيك هي الوصفة اللي كندير للشعر فقط. جلال والله اختي ما معوله بنلبس لكم جلال. سوزا حوايجي خدي فابور، الله يلعن اللي يتخلص من عندك. ولكن ما عنديش الشيب. وكيف قلتي لي كيفاش بغيتي ما عندكش الشيب؟ اختي وانا مالي اختي، شحال في عمري باش باقي ما خرجش؟ لا باش ما نكذبش، خرج لي تقريبا شي جوج زغبات ولا ثلاثة، خرج لي شي جوج زغبات. oui عرفتي نهار شفت قلت لكم، قال رامي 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 خرجت لي الشيبة. حنا ما عندناش صراحة، ما عندناش الشيب وراثه، وما عندناش الصلوعيه وراثه. شكون معكم؟ ما عندناش يعني وراثه، اش فهمتوا البنات؟ ممكن تكبيس، وعندي بزاف مشكيت عليك. شوفي هو الحل ديالو، انا كنت كنسمع ماما ديما وهذه القضية اللي قلت لكم حتى داك النهار قلتها لكم، القرنفل البنات، القرنفل والحديده الحمراء، ديري معاهم شوية د الحنينه. الحمله بغيتيش الحنة تطلق لك، ديري منها غير معلقه ولا جوج. الانوثة انت لا اختك هند، لا هند انت الانوثة الزين. ناري البنات حتى راه كاينين شي بنات تكبسوا لك الزين. لا اختك حبيبه، الله يحرم ايدك من النار، قولي امين. فين نقدر موجك حبيبي ديالي؟ هادو كنلصقهم وكنحيدهم، انا ما كنلصقش ديال وحده وحده، يمكنش ليا. كنبغيش الصباح نفيق naturel. سر النضارة كنتهلا في راسي اختي، les produits ما نكذبش عليك، ما كنقصر، ما كنبخلش على نفسي. بغيت نسولك على العكار ديال ديك الناقص ديال Make Up For Ever ديالي، انا كناخذهم من Sephora ولا Primor. لا Primor ما تلقايش عندهم ال crayon ديال Make Up For Ever. Make Up For Ever غتلقايها في Sephora. والعكار ديال Yves Saint Laurent خديتو من Sephora، من Primor. فاطمة اريد شراء كثير حاجات من عندك، مرحبا. تواصلي هضري مع زينب دابا تجاوبك، تحط لك شنو ما بغيتي. 05 22 800 200، 05 22 800 200. Lactovit واش مزيان الوجه؟ Lactovit يا سلام. انا شوف والله العظيم الا كندير les marques ما عرفت شنو كيفاش غاليين، ومع ذلك Lactovit، الاكزوميدين، الاكرتين كنديرهم. تكبيس. شكرا السوسو. ممكن البنات تكبسوا؟ كبسوا ولا تحبسوا. عندك اختي فقر الدم، تاخدي العدس الاحمر وتصوبيه في الدار، جيبيه غسليه شليه مزيان وديريه يطيب. une fois يطيب ما تلوحيش الماء ديالو، تزيدي عليه واحد خيز زوا ولا جوج، تخليها طيب معاه، ومن بعد هذا طحنيهم وزيدي ليه شوية مليحة، شوية زويته بلديه، راه زوينة زوينة الفقر الدم. ولا قدرتي تمشي تاكلي الكبده، طلع اختي لحد السوالم وخدي الشوايه الهوا. لا cette pommade ديال اكزيما ما عقلتش عليها، راه ما باغيش يعطيكم سميات صافي. الدريات اللي كنعرفهم وعندهم نمرتي وهضروا معايا عطيتها لهم، حيت ما كتبارطاجيو، ما كتكبسوا، ما كتكتبوا les commentaires، كتفرعوا لي راسي غير انا هنا في ال live، ما يمكنش. Top live merci beaucoup. قليل الناس اللي كتجيو من النفس عليك، فتانا غنولي مسمومة، ما نبقاش نقول كلشي. شي وصفه trace ديال الشمس. الا عندك la trace ديال الشمس une fois دخلي للدار، خدي التخت ديال القهوة قبل ما تخرجي نتيا، عارفه راسك كترجعي للدار، التخت ديال القهوة راجلك شرب القهوة، غتشدي ديك الكابسوله حطيها، غتجي غديري ليها الكوك اللي هو اللي كنديرو به الحلوة، خدي منه نص معلقه على قياس ديال ديك النهار، وغادي تاخدي قولي معايا زيت الكوك، وغديري gommage وتفكريني عرفتي كاع داكشي، كاع داك التعب ديال ديك النهار كله دوزتيه. و une fois تغسلي دهني Cicaplast على وجهك. وخليه الغد اللي غيصبح كيشعل. كيف بقى ولدك مهر؟ الحمد لله مزيان. ما عرفتش اختي اش نقول لهم. قالت لي كيف بقى، نقول لها واش غير لا لا لا، العدس ديال العدس الحمر لا ما كتلوحيش الماء ديالو. قلت لك الزين ديالي فطام. لا يخطيكم البنات ممكن تشيروا ال live، بغيت اكبر عدد ديال ال share، شيروا ال live. تقدري تكوني سبب شفاء شي حد معذبة الكزيمه. الاجر اكيد. شوفي الاجر انا خديته الحمد لله مع الناس اللي تواصلوا معايا في الخاص و déjà يعني متتبعاتي كلياناتي، ولكن الناس ما فيهمش اختي الخير. عييت انا بعدا كاع داكشي اللي كنعطي انايا، اقسم بالله العلي العظيم وربي فوق مني. الاكزوميدين الناس مطلعين به الملايين المشاهدات، لاكتوفيت طلعوا به الناس الملايين المشاهدات. فيت انا ما نطلق فيديو نبرك نهضر نقول البنات قبل ما ديري explore الفيديو واجي تبعيني، راه كنعرفوا نديرو داكشي، ولكن ما كنقدرش نستغل الناس. اذا حتى انا خاصني شوية تقدير ليا، فاللي ما يقدرنيش ما غنقدروش، فهمتي؟ دخلي عندي الخاص نعطيك. دابا انت مثلا محتاجاها دخلي عندي الخاص نعطيها لك، كاش نعطيها للعالم، حيت كاينين الناس كيتفرجوا فيك غير من ورا الشاشه، اقسم بالله العظيم. دابا كاينين ناس برا كيتفرجوا برا، راه ما راك مخدم ال bloc. اختي فين حد السوالم فنه حبيبتي فاتي؟ حد السوالم اختي كاين في الطريق الجديدة، حد السوالم. اهلا، قلت لك واش عندك غير تا ما فهمش. كندير المتابعة لكلشي وما عرفتش علاش، ما عرفتش حبيبتي. حبيبتي ما شاء الله اختي عندك فطن، كاين كلشي كاين. شكرا فاتي. شنو الكوار حبيبتي ديالي؟ راه قلت لكم الشيلان كاينين البنات، شوفوا الشيلان كاينين كيجيو غزالين وكبار البنات، شوفوا غزالين وكبار كبار البنات، زوين. أحبك في الله من أيام. أحبك في الله من أيام زمان، سيدة طيبة ومحترمة لأختك فاتي فاميلي. شكرا سوسو. اختي شنو ندير ولا ندبها البنات؟ الوصفة ديال العدس سمعتوني شنو قلت؟ تا العدس بالماء ديالو اختي، قلت جوج مرات ولا ثلاث. ما تفقسينيش. خدي كويس ديال العدس حمر، حطيه في طنجره وعمري عليه الماء، ماشي حتى بزاف، يعني مثلا درتي شي كاس ديال العدس ديري تقريبا اطرو صافي حبيبه ديال، ولا بالك كيشرب، حيت العدس راه كيشرب، وردي البال اللي يغدرك صافي. وبقى خلي حداك ميها مرة مرة زيدي، ولكن ما تضيفيش عليه ماء بارد، ضيفي عليه مية دافيه. وضروري في الاول راك عارفه الغسيله ديال العدس ضروري ضروري، من التراب من الحجار من شنو الكتاب هذا؟ هذا خلص خلص خلصتك شي وحده. البنات دغيا ما شاء الله دخلتو كومونديتو خلصتو. يا خويتي تبارك الله عليكم ناضين. الثمن ديالها اش الزين ديالي؟ la promo انا دايرة لكم في المحل كامل، موديلات يوميا كيدخلوا. البنات سمحوا لي اللي ما شفتش ميساجاتكم كلكم، اي وحده دخلت قبيلة وكتبت السلام سمحوا لي ملي كنتشغل كان. المهم هذيك البنات. اختي شنو الريجيم تبعتي؟ حبيبه ديالي انايا 4 سنين وانا داير الريجيم، باش ما نقولش لك انا ما درتش ريجيم قاصح. انا البنات نقص، مثلا كنت كناكل شحال هادي خبزه، درت نص، شوية وليت كناكل ربع، دابا عاود رجعت النص حيت صافي ضعافيت. واش فهمتوا؟ اختي بغيت الجملة توصلي الامارات. ايه اختي ضحى محمد، كاين توصيل الامارات. شكرا فطوم. امتى نشربوا؟ حبيبي ديالي صوبي الوقت اللي انت نسيه. دابا الا كنتي عندك الحانوت لتحت، نزلي قولي عطيني اخويا واحد رابعه ديال العدس احمر، طلعي خدي منه غير كويس وشليه مزيان وديريه في الطنجره، كبي عليه الماء وخليه يطيب، صافي. واخا يزول عندك، حتى ما عندكش زول ديريها بوحدو بعدا العدس، بداي. البنات اللي دخلات تكبيس و partage، وما تنساوش البنات la promo ما بقى ليه والو، باقي لكم شحال اليوم في الشهر؟ شحال اليوم في الشهر؟ 18. بقى لكم البنات 11 يوم، 11 يوم غتسالي la promo. ما عمركم بقيتو غتشوفوا la promo. La promo اللي دايرة دابا راه دايرها المحل كامل، يعني المحل كامل. فاتي فاميليا يا عمري، ديما السيدة كتدخل عندي، صراحة ما عرفتهاش، mais ديما كتقول لي كتدخل عندي. خلاص نتوما يعني في الانستا هنايا في تيك توك القديم كنت كنبغي نسالي ندخل نشوف شكون هي، كنسى. كاين شي واحد نسب لي متحدي الاعاقة محمد، ما عرفتش واش نطلع معاه تحدي ولا لا، نطلع ولا ما نطلعش؟ مرتين. وعليكم السلام ورحمة الله. ايش فهمت؟ ايه عايشة من الداخلة مسكينة. تحية لعيشة من الداخلة اللي جات ما لقاتنيش وخلات سلامها مع البنات. الله يخطيكم البنات، الله يكبر بكم. هاد المكياج جاك واعر حبيبي ديالي. ما دايرش مكياج البنات، شوفوا البنات انا راه دايرة، شوفوا ما عرفتش كيبان لكم ولا لا البنات. شوفوا البنات دايرة اليوم غير BB crème و contour كريمي ياك وبلاشر، ما دايرش اليوم كاع، والشفار طبعا وحجبان هذا ضروري. واش ضفيراتك؟ زين ديالي راني قطعتهم. ضفيراتي واش كيبان لكم ضفيري انهم مركبين البنات؟ كيبان لهم ضفيري مركبين؟ شفتيهم قداش كانوا في الطول؟ عرفتي البنات قطعتهم، عرفتي قداش كانوا البنات؟ هادو ضفار يا ويلي، هما كيتناو، شفتو هادو ضفيراتي. انت اختي ما شاء الله راه قطعتهم، ما عندي ما نقول الا ما شاء الله. يا عمري الله يحفظكم يا ربي ويبارك لكم ويحفظكم. اش من BB crème اختي كديري؟ يلا شحال تعطيوني نقول لكم اختي اش من BB crème. يلا يلا قروا البنات، تكتب شي وحده سميتها بلوكيها، تكتب شي وحده سميتها بلوكيها، اقسم اجل قسمت بالله. ليلى ليلى عندي لك mute دابا باش المرة الجاية الله يخرج والله، باش المرة الجاية ما تعاود درت لها mute، باش المرة الجاية ما تعاودش تكتبها. نقول لا لا ما تقوليش كذوب. ناري بقات فيا مسكينه، درت لها restreint هذاك اش كيقولوا لها، درت لها mute، ما تقدرش دابا حتى نعاود ال live عاد تعاود تقدر تدخل. اش قلت لك؟ قلت لكم اللي تكتب سميتو غير بلوكي. نعطيكم الحب والاحترام يا شحال تعطيوني، يلا قولوا لي دغدغ. يعليكم السلام ليلى حسين. ليلى ما تقدرش تكتبي الصقر، اجي نحيد لك اجي. لا حول الله.